يعني شوف أبراج السادس أصبحت من المعالم المزعجة في عمان. يعني تعلق في قصة تاريخية له في جامعة مؤتة، وبكل تأكيد أنا عندي بدل الشاهد شهود. هل لديك نية في الترشح للانتخابات القادمة؟ وزراء يعني لا يحظوا بالولاية العامة. هاي غزة وين؟ وخلينا نكون صريحين شوي. كل من رئيس الوزراء والوزراء وكل المسؤولين ما حدا بيقدر يقول إنه إجا ينال فرحات وطلب مني شغلة شخصية. باللغة العامية ما حدا بيقدر يكسر عيني.